بسم الله الرحمن الرحيم. هنشرح النهاردة ازاي نقلل حجم اي فيديو لحجم بسيط جدا. مثال، الفيديو ده انا كنت صورته من شوية حوالي تقريبا 100 ميجا. انا صورته على اعدادات الكاميرا بتاعت ريلمي. فيديو اعدادات زي ما انتم شايفين، الريزوليوشن 1080، الفريم ريت 30. الفيديو هنا بيست كومباتيبلتي اتش 264. اداني مساحة زي ما شفنا حوالي 96. حجمه اللي المفروض اصلا بالظبط هنا مديني 101 ميجا، ده حجمه. هنا ريزوليوشن 1080، هنا حوالي 40 ثانية. هنا الكود بتاع الفيديو اتش 264. هنا الفريم ريت 30 زي ما صورت فعلا. هنا بقى البيت ريت، هنا البيت ريت دي اللي احنا هنلعب عليها، اللي هي 20 ميجا بايت في الثانية. لو ما ظهرلكوش الكلام ده بنضغط مور بيجيب لنا بقية السبيسيفيكيشن بتاعت الفيديو. البيت ريت دي اللي احنا هنلعب فيها، ان احنا هنقللها من 20 ميجا بايت لواحد ميجا بايت تقريبا. بالمناسبة التطبيق ده اسمه ام اكس بلاير، النسخة المدفوعة او النسخة العادية. ده بنعرف منها البروبرتيز بتاع كل فيديو بالظبط. المهم، ده البرنامج بتاعنا اسمه فيديو كومبرسور. بقول له امبورت. لكل فيديو ليه حالته الخاصة. يعني ايه كل فيديو ليه حالته الخاصة؟ يعني الفيديو ده انا صورته بكاميرا الموبايل، في فيديو تاني انا لو خدته، اللي هو لو سجلت شاشة زي ما انا ما بسجل دلوقتي كده ان شاء الله، والفيديو ده هرفعه وهضغطه برضو بجودة قليلة، براعي ان انا وانا بسجل الشاشة هنا في السكرين ريكوردر بختار حاجة اسمها كاستم. هي طبعا هنا متهدنة لان انا مفعل سكرين الشاشة. انا بختار هنا من الكاستم هنا في الفيديو ريزوليوشن 1080 زي ما انتم شايفين، وبخلي البيت ريت بتاعتي 1 ميجا. وفي نفس الوقت هنا في الفريم ريت انا مخليه 15 مقلله لو تلاحظوا. نرجع تاني اللي احنا كنا بنحكي فيه. الفيديو اهو بعلم عليه، بعد ما بعلم عليه بقول له كومبريسور. بنزل هنا، انا ممكن اختار الاختيار ده واقول له خليهولي 1080 زي ما هو، عشان هرفعه على اليوتيوب 1080 عشان خاطر يبان معايا اتش دي زي ما اليوتيوب مطالب مني. هنا لما باجي برفع اي حاجة على اليوتيوب بيطلب مني اني لازم يبقى ام بي 4. السمبل ريت بتاع الاوديو لازم يكون 96 هرتز او 48 اقل حاجة، ولازم الفيديو كود يكون اتش 264 زي ما قلنا، والفريم ريت هنا معاك من اول 24 لحد 60. البيت ريت هنا دي اللي احنا بنلعب فيها. الجدول ده خاص بال 4K، ملناش دعوه بيه طبعا. لو انت بتصور 4K تبقى عارف ده ال HDR اللي هو الجوده بتاعتنا 1080 اللي هي دي. بيطلب مني هنا ان الفريم ريت بيبقى 10 ميجا بايت في الثانيه او 15 ميجا بايت في الثانيه، ده ريكومندد. عشان كده احنا بنقول لما بنيجي هنا، نيجي هنا هنقول له الكواليتي قللها لي، خليها لي لو، والفريم ريت خليه لي 12. هيديني هنا، هيقلل لي الفيديو اللي هو عبارة عن 100 ميجا ده، هيخليه لي تقريبا 20 ميجا. هيخليه لي 20 ميجا. نستخدم امتى في الكاستم ده؟ لو مصورين بجودة عالية 1080 او واخدين سكرين شوت زي سكرين ريكوردر فيديو زي ما انا بشرح دلوقتي كده على الموبايل، ممكن نختار الاختيار ده. لكن انا في الحالة اللي معايا دي انا ممكن اقلل كمان. بقول له لوزي كومبريشن فاستر، حاجه اسرع، وفي نفس الوقت برضو هتحكم في البيت ريت مش الفريم ريت. الفريم ريت هنا انا اتحكمت فيه، بس هنا ما بيتحكمليش في الفريم ريت. في الكاستم هنا ما بيتحكمليش في الفريم ريت. هنا في الكاستم هنا ما بيتحكمليش في البيت ريت، اسف. في هنا الاختيار الاخير ده اللي بيحكم لي في البيت ريت اللي انا عايز اقلله. الريزوليوشن هرفعه معايا ل 1080 عشان ما يقلش. هنا بقى البيت ريت هرجع بيه للاخر خالص. لو تلاحظوا ان هو قال لي 5% بيت ريت هيديني 1000 كيلو بايت. في تطبيقات تانية بتدي لحد 10، ده يمكن التطبيق الوحيد اللي اداني 5% بس، وبناء عليه هيخلي لي مساحة الفيديو بتاعتي 5 ميجا بايت زي ما هنشوف معانا بالظبط كده. بقول له كومبريسور،
بيطلب مني بيقول لي هتحذف الصوت. لا طبعا، لان انا شارح زي ما انتم سامعين دلوقتي كده بالفيديو، فانا مش هحذف الصوت. بيقول لي هتخلي الصوت عالي هاي كواليتي، برضه هقول له لا يعني عشان ما يرفعش معايا الحجم. وبعدين بقول له ستارت. بعد ما ضغطت ستارت هو هنا بيعمل الكومبريشن، عمليه الضغط بتاعته. انا للاسف مش هعرف اجريها، فحضراتكم لو مستعجلين جروها في الاخر. انا ما رضيتش ان انا اكنسلها واوريكم الفيديو ان هو جاب ان هو 6 ميجا في الاخر، عشان ما حدش يقول ان انت خدت الفيديو حطيته على الكمبيوتر مثلا واستخدمت برنامج زي برنامج الجويس قللت المساحة. انا على طول دايما بستخدم الجويس على الكمبيوتر. بس بصراحة ربنا من هنا ورايح البرنامج ده يعني عمل معايا يعني نتيجة ممتازة جدا. انا جربت برنامج اسمه برنامج الباندا، وجربت برضو برنامج تاني. جربت برنامج فيديو كومبورسر تاني، ما ادانيش ما خلينيش اتحكم في البيت ريت ان انا اقللها لاقصى درجة الا البرنامج ده صراحة ربنا، وبرنامج جميل جدا. حط لكم الرابط بتاعه في الديسكريبشن تحت، النسخة برو مرفوعة على الميديا فاير ان شاء الله عشان ما تتعذبوش. معلش لو مستعجلين جروا الفيديو، يعني جروه لحد ما يخلص ضغط. انا اتعمدت ان انا اسيبه وما جرهوش عشان خاطر يعني ما حدش يقول ان انا خدته وضغطته على الكمبيوتر او. وبعدين انا معلش يعني انا مش هعمل للفيديو مونتاج، انا هرفعه زي ما هو كده. هو ممكن هيعدي ال6 دقايق، بس ان شاء الله هضغطه. بالمناسبة الفيديو ده انا لسه عامله من شوية وجداني حوالي 7 دقايق واداني 150 ميجا بايت، وضغطته لحد 50 ميجا بايت. وان شاء الله هضغطه تاني دلوقتي بالطريقة الاخرانية اللي انا شرحتها لكم ويطلع اقل. بس خلاص خلص كده. واداني 6.3 ميجا بايت. هنا بيقول لي في الكومبير لو حبيت تعمل ناخد كومبير، فيديو 40 ثانية. لو جرينا لاخر 10 ثواني هنبص نلاقي، لو ركزنا هنلاقي عقرب الثواني وهو بيتحرك زي هنا بالظبط، زي الفيديو الاصلي بالظبط. ناخد فيديو 40 رابع 10 على اكس 10. ده لما زومت خالص على الساعة عقرب الثواني باين معاه ان هو بيتحرك اهو. وكذلك الامر برضو هنا الكواليتي على اكس بتاعته ما 10 قلتش. رابع 10 ثواني على اكس 10. طبعا لو رفعتوا الجودة على اليوتيوب هتلاحظوها. نيجي هنا في البرنامج، احنا قلنا ان الفيديو بتاعنا هنا البيت ريت بتاعه كان 20 ميجا بايت في الثانية. انا اسف، هنا الفيديو اللي احنا ضغطناه اهو بروبرتيز، هنا البيت ريت بتاعه هنلاقيه 1 ميجا بايت في الثانية. وفي نفس الوقت ادانا 6 ميجا تقريبا. ده لما نيجي نرفعه على اليوتيوب هيبقى سهل جدا وبسيط وسريع معانا، وفي نفس الوقت حجمه قليل، وفي نفس الوقت وده الأهم إن الجودة عالية. أرجو إن أنا أكون أفدتكم. شكرا.